Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم بوصفة جديدة من عند الشيف، ومن بعد نحط لكم اسمها. والله ما شفيتو اسمها الشيف هذيك. من l'essentiel هزيتها هاد la recette، ça fait longtemps وانا نحوس نجربها حتى انا اليوم باش كتب ربي. Alors جبت لكم طمينه، la mousse تاع طمينه plutôt. عندنا واش نحتاجو فيها مارغرين، ومن الاحسن تستعملوا margarine Opaline ولا المارغرين هذه تعمروها مش عمروها يعني بذاك المعنى، بصح تكثروا لها شوية la vanille باه تقتل الريحه، parce que ريحتها vraiment ما حبيتهاش في ال goût تاع الماكله، ما عجبتنيش. ونزيدوا عليها 50 غرام تاع حلوة الترك، اي نوع تحبوه ولا اي نوع عندكم، l'essentiel باش يعزز النكهة برك. ونزيدوا هنايا زوج مغارف كبار عسل، اي نوع عسل ثاني تقدروا حتى اللي تخدموه في الدار ديروه normal. انا هنا درت نونورس parce que هذاك واش كان متوفر في الدار. وعندي هنايا ملعقة كبيرة نتاع la crème chantilly. Voilà، نضربوهم كامل بال batteur حتى يدوبلا الحجم تاعها، ماشي يدوبلا بزاف mais bon يدوبلا الحجم و la couleur تاعها تولي plus claire على la couleur اللي راكم تشوفوا فيها هنايا. كيما راكم تشوفوا طلعت دوبلات la quantité ودخلوا كامل المكونات في بعضهم. هنا واش ندير؟ نجيب ال récipient تاعي، نزيد عليه 70 غرام نتاع مكسرات مهروشين مليح، لازم نرحيهم très très bien باش يعقبوا لي في la poche. اي نوع مكسرات، انا هنا درت جوز. وهنا عندنا الدشيشه ولا السميد الخشين. Voilà، نقليوه مليح حتى يدي اللون الذهبي ونخليوه يبرد، يبرد بأتم معنى كلمة يبرد. ما نحتاجوش كامل حامي، parce que كون نديرو حامي في la mousse تولي تهبط لنا. نزيدوه كيما راكم تشوفوا، انا درت هنا حوالي 6 مغارف نتاع تشيشه. ومن بعد نجيبو نعمروه في la poche à douille ونعمرو في les verrines كيما راكم تشوفوا. تقدروا ديروا في اي verrine ولا déco نتيا، شغل الملعب ملعبك ولعبي كيما تحبي، décorer كيما حبيتي. كيما راكي تشوفي هنايا، انا كان عندي les noix de pécan وكان عندي pistache وكان عندي شوية لوز، شوية شوية يعني ماشي لازم يكون عندك بزاف، وكان عندي شوية حلقومه، خلطهم مع بعضان و ça donne هذا النتيجة كيما راكم تشوفوا، وقدمتهم مع التاي. ايضا ملاحظة جدا جدا مهمه، لازم هاد la mousse تخليوها تبات. كي تبات تطرى والمكونات الكل يتجانسوا مع بعضهم، يدخلوا في بعضهم، تولي ال goût تاعها بنين خير من اللي تاكلوها sur place. هذه هي، وما تنساوش تلايكيو وتبارطاجيو وتابونيو surtout pas وتكومونتيو وتشيريو هاد la vidéo مع les amis تاعكم ولا مع احبابكم باش يجربوا هذه الوصفة اذا كانت نالت اعجابكم bien sûr. ويعطيكم الصحة لحقتوا لنهاية الفيديو وانتم تفرجوا فيه. وما تنساوش غدوه ان شاء الله الثلاثاء عندنا concours اللي راح تكون فيه cadeau ورابحه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام.